السلام عليكم. دراسة اللغة الأجنبية سهلة، لكن بشرط أن يكون لديك الحافز وأن يكون لديك الدافع. وهنا سأحكي لكم قصة واقعية حدثت معي، أعطتني الحافز الكبير لتعلم اللغة الفرنسية. فإلى حدود سن 18 كنت مهتما فقط باللغة العربية، أما الفرنسية لم أكن أجيدها بتاتا. أراها يعني بكل صدق أراها رموزا وطلاسم سحرية، يعني هذا هو الواقع. وحدث مرة أن ذهبت عند طبيب الأسنان، وطبيب الأسنان عندنا كل أو جل كلامه باللغة الفرنسية. ذهبت ليكشف عن ضرس عقل يؤلمني، وبما أنني لا أعرف هذا المجال ولا أفهم المصطلحات الفرنسية والتقنية، استحييت أن أسأل كيف ولماذا، واستلقيت على ذلك الكرسي الوثير، وباشر الطبيب عمله في صمت. صراحة لم أحس سوى بوخز إبرة التخدير الموضعي، وبعدما انتهى وأقعد ذلك الكرسي العجيب أعطاني ورقة ملفوفة بيضاء، ورقة صغيرة هكذا. فقلت: ما هذا؟ قال لي: ضرسك. ضرسي؟ نعم، ضرسك الذي اقتلعته. تألمت حينها، لأن ضرسي جزء مني، عضو من أعضاء جسمي، وكان عليه أن يأخذ الإذن مني في قلعه، حتى وإن كان هذا حتى وإن كان لا بد من قلعه. وهذا هو المعمول به في العالم، حتى أن المريض يكون مجبرا على التوقيع ليتم قلع ضرسه. فالمهم والشاهد عندنا، أخذت درسا لم أنساه، وقلت يجب أن أتعلم الفرنسية، يجب أن أتعلم المصطلحات الطبية التي أصبحت متداولة. وهذه الواقعة أعطتني صراحة الحافز، أعطتني الدافع الأول لتعلم اللغة الفرنسية، وكانت بمثابة الشرارة التي أوقدت الهمة. ومن بين المسائل التي أعتمدها شخصيا في تحفيز نفسي: Je donne un sens réel à mes études. Je donne un sens réel à mes études. فدائما أعطي معنى واقعي، un sens réel، دائما أعطي معنى واقعي لما أدرسه، بمعنى أتعلم فرنسية متداولة، أحتاجها في حياتي اليومية، أحتاجها. وأتكلم كذلك بالنسبة للمهاجرين في فرنسا، اللغة التي سأحتاجها في العمل وفي السفر وعند الطبيب. Aussi, toujours, je cherche à éprouver de l'intérêt et du plaisir dans l'étude de la langue. ودائما أبحث عن الاهتمام وعن المتعة في دراستي للغة، وهذا ما أجتهد في تقديمه في هذه القناة. Aussi, j'améliore toujours la qualité de mes apprentissages، بمعنى أطور من جودة التعلم. فمرة أدرس في المنزل، وعندما أحس بالملل أنصت للغة الفرنسية، أنصت للقصص بالفرنسية، أدرس في الغابة على الشاطئ البحر. فالمهم دائما أطور لكي لا أحس بالملل. مسألة أخرى: je me focalise sur l'action plutôt que sur le résultat. Je me focalise sur
l'action plutôt que sur le résultat. وهذه مهمة جدا. أركز دائما على العمل، l'action. أركز على العمل، على الدراسة، لا أركز على النتيجة، c'est-à-dire le résultat. لا أركز على النتيجة، فالنتيجة ستأتي بإذن الله. المهم هو العمل العمل العمل. فétudier c'est un investissement pour soi-même. étudier c'est un investissement pour soi-même. فالدراسة هي استثمار، c'est un investissement، فهي استثمار في نفسك، وهو أحسن استثمار. Quand j'ai étudié le français, ce n'est pas pour quelqu'un d'autre, ce n'est pas pour mon ami ou pour mon collègue, c'est pour moi-même. Parce que personne d'autre ne peut apprendre à ta place. لأنه لا أحد يمكن أن يدرس لأجلك. فما حك جلدك مثل ظفرك، فتولى أنت جميع أمرك.